حبيبه انت بتغسلي ايه دلوقتي؟ الزرقية. ايه الزرقية. اسمها ايه؟ قالك بتمنع. بتملع. اسمها ايه اللي انت بتغسليها دي؟ بصوا يا اصحابنا، زرقية. الزرقيه اه. دي اللي هي بيتحط فيها ايه؟ سكر. السكر. دي اسمها السكريه. حبيبه بتسميها الزرقيه. فيها ايه بقى يا حبيبه؟ بتقول عليها الزرقيه. زرقية. وريها لاصحابنا وهم هيعرفوا دي اسمها. دي حبيبه بالزقرية. دي يا بابا اسمها سكريه. سكريه بتاعه السكر. اللي بيتحط فيها سكرية. السكر. يعني ايوه ايه سكرية اساسا؟ بيتحط فيها السكر، والغطا بتاعها اهو اهو. عماله تقول لي هات يا ماما انا اغسل لك الزرقيه. مغا. الغطا بتاع السكريه يبقى اسمها سكريه مش